شكلت؟ كنتاكي. وبعد؟ وهمبرجر. همبرجر؟ زين، وين تريد نروح هسه؟ بيت ابوي. بيت ابوي، يعني بيت ابوك؟ إيه، هو بيت ابوي. لا، شو اسمه؟ ايه. وانت شنو مطلع بس عينك؟ ها يابا، يلا. كأنك سعيد ام الدبل، طلع وجهك. هاي، هذا وجهي. ايوه. منين؟ شو اشتريت من عندي؟ هسه يابا اشتريت من يمه اثنين بديات. الله اكبر. اثنين جنسات، اثنين احذية. جنس؟ الحين ما عندكم بالبيت، قام يدور جنزات. خمسة اوراق اخذ من يمي. اي والله. الله يرضى محمد، ليش؟ خمسة اوراق ام 5000، خمسة اوراق. قطاني عد هو صديقي. إيه، خمسة. قطاني. انا قطاني بتركيا، خليه اسكته، والله قطاني. منو قطك يابا؟ وعلي واحد سواق لي طيح حظي. ايه؟ هسه جيت حسبت 400 دولار. لا والله. والله امير، خلينا نروح المول. لا ما والله روح. والله والحسين اريد اروح، زين حجزت. حتى لو. حجزت عمي. ايوه، لا حجز وانت غير حلاقك زينك على التنكه. يلا يابا، سيطرة سيطرة على التفتيش، يلا.